بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم كده على الاوسكالتيشن. هو مش شرح على قد ما هو تجميع يعني. احنا عندنا اس 1 واس 2 دول نورمال ساوند، وعندنا الاس 3 واس 4 دول اديشنال ساوند ممكن نسمعهم، مش حاجه طبيعيه يعني. ومعاهم كمان ايجكشن كليك او الاوبننج سناب، دول حاجات مش طبيعيه ان احنا نسمعهم. وكمان الميرمر برضو ده مش طبيعي ان احنا نسمعه، المفروض ان احنا نقول ازاي نعلق عليه. طيب اول حاجه سهلين، اس 1 واس 2 اللي هم النورمال ساوند، عارفين إن ده قفله الميترال والترايكاسبيد، وان ده سيستوليك ساوند. اما الاس 2 هو قفله الاورطه والبلمونري، وان هو دايستوليك ساوند. طيب دي حاجات سهله اللي هو النورمال ساوند. طب اللي عايزين نتكلم عليه بقى هو الاس 3 والاس 4. طبعا كان في حاجه كمان في الاس 2، حاجه اسمها السبليتنج اوف اس 2. السبليتنج اوف اس 2 ده مشروح في فيديو لوحده. عايزين نتكلم على اس 3 واس 4. تمام، دول الحاجات الجديده يعني. الاس 3 ده بيحصل مع اي ريجرجيتيشن. بيحصل مع اي ريجرجيتيشن ليه بقى؟ عايزين نفهم الميكانيزم كده. اول حاجه احنا عندنا النورمال الطبيعي، يعني ان طبعا رسمه قلب معوقه جدا. الطبيعي ان القلب، ان الدم بينزل من الاتريوم الى الفنتركل عادي بطريقه بسيطه جدا، عن طريق ان 70% من الدم ده بينزل باسف، بينزل مثلا بتأثير الجاذبية، بينزل يعني بكل انسيابية. لكن 30% الباقيين بينزلوا عن طريق ان الاتريوم بيعمل كونتراكشن عشان ينزل الدم ده لمين؟ للفنتركل. يبقى ده الطبيعي، 70% بينزلوا باسف، لكن 30% بينزلوا نتيجة الاتريال كونتراكشن. طيب الاس 3 ده حصل مشكلة في ال 70%. يعني ايه حصل مشكله في 70%؟ يعني والله الدم بقى كتير قوي، الدم بقى كتير قوي في الاتريوم، لدرجه ان هو نازل على الفنتركل، يعني عمل صوت جامد، خبط جامد قوي. تمام، ده نتيجه ان في دم هنا كتير، ونتيجه ان الفنتركل ما عادش قادر يستحمل الدم الكتير اللي نازل له ده. فاول حاجه طبعا ايه اللي يخلي الدم كتير في الاتريوم؟ هو الريجرجيتيشن. يبقى اي ريجرجيتيشن في المنهج، مايترال ريجرجيتيشن، اورتيك ريجرجيتيشن، ترايكاسبيد، اي حاجه في المشاكل تعمل ريجرجيتيشن يعني تعمل اس 3، نتيجه ان الدم بقى كتير فوق في الاتريوم، وبالتالي نزل جامد قوي. وكمان الفنتركل مش قادر، فممكن برضو الليفت فنتريكولار فيلير او الرايت فنتريكولار فيلير. يبقى اي فيلير سواء في الفنتركل او اي دم زياده في الاتريوم يعملوا الاس 3. تمام، معاهم كمان الاي اس دي والبي اس دي. يبقى احنا كده خلصنا الاس 3. الاس 3 بتحصل مع ايه؟ مع الاي اس دي والبي اس دي، واي ريجرجيتيشن في المنهج، واي مشاكل في الفنتركل، لان الفنتركل مش قادر يتحمل الدم الكتير ده. تمام، فهو نتيجه ان الجش اوف بلاد من الاتريوم للفنتركل. طيب بيتسمع امتى؟ بيتسمع early diastolic، يعني في اول الدايستول early diastolic، بعد اس 2 على طول. الاس 4 هتبقى ليت دايستوليك، في اخر الدايستول، يعني قبل الاس 1 اللي جايه، قبل الاس 1 الايه اللي بعدها. طيب ايه بقى مشكله الاس 4؟ والله مشكله الاس 4 ان ال 30% دول فيهم بقى مشكله. احنا خدنا الاول مشكله 70% كانت مع الاس 3، طب مشكله ال 30% هتبقى مع الاس 4. ايه الفكره؟ الفكره ان دلوقتي المفروض الاتريوم يعمل كونتراكشن هنا زي 30%. طب لو في هنا مشكله في الفنتركل مخليه الضغط عالي، مخليه الضغط عالي كده، ساعتها الاتريوم هيحاول يعمل كونتراكشن اعنف واكتر، صح؟ نتيجه يبقى الصوت ده نتيجه ان حصل فورسد اتريال كونتراكشن. الاتريوم بيحاول ينقبض جامد قوي ضد الريزيستنس العاليه في الفنتركل. تمام. طيب هي يعني ايه المشاكل؟ يعني ايه المشاكل اللي ممكن تخلي الفنتركل، عايزين نعرف الاسباب. يعني ايه المشاكل اللي تخلي الفنتركل فيه ضغط عالي؟ والله اي سد قدامه، يعني مثلا بالمونري هايبرتنشن، او بالمونري ستينوزس، او سيستميك هايبرتنشن، يعني الاورطه ضغط عالي فيه سيستميك هايبرتنشن، او ايه، او اورتيك ستينوزس. لازم تخلوا دي اورتيك هايبرتنشن، هي نفس المعنى يعني. فسيستميك هايبرتنشن او سيستميك او اورتيك ستينوزس، وبالمونري هايبرتنشن وبالمونري ستينوزس، الحاجات دي بتزود الضغط جوه الفنتركل، فتخلي فيه مقاومه كبيره جدا، فالاتريوم بيحاول يكونتراكت بكل ما اوتي من قوه علشان ينزل الدم ده للفنتركل. تمام. طيب معلومه كمان بقى، ان اي اس 3 بيبقى معاه ايجكشن كليك. يبقى احنا اس 4، اسف، اي اس 4 بيعمل ايجكشن كليك. تمام، يبقى مش هنقول، مش محتاجين دلوقتي نقول ايه هو الايجكشن كليك، هو نفس اسباب الاس 4 بالظبط، البلمونري هايبرتنشن، البلمونري ستينوزس، والاورتيك هايبرتنشن، والاورتيك ستينوزس. طيب في حاجه بس معينه عايزين نتكلم عنها، اسمها الجالوب. الجالوب ده هو صوت زي صوت الحصان بالظبط، الحصان هو بيجري كده اسمه جالوب. طب ده نتيجه ايه؟ والله ممكن هو يعني جالوب دي خلينا نثبتها كده ان هي تاكي كارديا. فلو حصل اس 3 وكان معاه تاكي كارديا هنسميها ايه؟ اس 3 جالوب. يبقى اس 3 زي التاكيكارديا اسمها اس 3 جالوب. طيب اس 4 زي التاكيكارديا هنسميها اس 4 جالوب. يبقى دي معلومه بسيطه جدا، ان اس 3 لو معاه تاكيكارديا هنسميها اس 3 جالوب، ولو اس 4 معاه تاكيكارديا هنسميها اس 4 جالوب. طيب نيجي اللي بعد كده بقى، وهو الاوبننج سناب. احنا قلنا خلاص الايجكشن كليك مش هنقوله تاني، هو نفس الاسباب اللي بتحصل مع الاس 4. الاوبننج سناب لاول مره هنسمع صوت نتيجه فتح الصمام مش قفلته، وده نتيجه ان الصمام ده فيه ستينوزس. دي مميزه جدا مع الميترال ستينوزس، يبقى هي مميزه يعني ما بتحصلش مع اي حاجه غير الميترال ستينوزس. تمام. طيب مميزه في ايه بقى؟ لان هي بتديني
يعني 3 دلالات. اول دلاله ان احنا عرفنا كده شخصنا ميترال ستينوز، انا كده خلاص اول ما سمعت اوبننج سناب دي عرفت ان البيشنت ده معاه ميترال ستينوز. تاني حاجه عرفت ان الميترال ستينوز ده مش كالسيفايد، لانه لو كالسيفايد مش هيعمل صوت، يعني كالسيفايد ده متيبس خالص فمش هيعمل صوت، لكن الستينوزس بيعمل صوت كده، صوت الفتح. يبقى اول حاجه انا كده، يبقى اول حاجه عملت دايجنوزس للميترال ستينوزس. تاني حاجه انا نفيت ان الصمام ده يكون حصل له كالسيفيكيشن. تالت حاجه بقى بيحدد السيفيريتي اوف ميترال ستينوزس. يعني ايه؟ كل ما الصوت، احنا من البدايه ما قلناش الصوت ده بيتسمع امتى اصلا. الصوت ده بيتسمع يعني بعد اس 2. يعني انا عندي هنا اس 1 وعندي هنا اس 2، تمام. الصوت بقى اللي بنتكلم عليه الاوبننج سناب ده بيتسمع بعد اس 2، يبقى ده الاوبننج سناب. كل ما كانت المسافه ما بين الاس 2 والاوبننج سناب قريبه كل ما الموضوع كان سيفير. يبقى كل ما الديستانس دي قلت كل ما الموضوع كان سيفير. يعني لو الاوبننج سناب هنا يبقى الموضوع ايه؟ احسن شويه. طب هنا لا، الموضوع اخطر شويه. المكان ده دلوقتي يبقى ده ايه؟ اخطر، وهكذا. يعني كل ما اقرب من الاس 2 بقى الموضوع اخطر. يبقى انا كده عرفت السيفيريتي بتاعه المرض كمان. يبقى مش بس شخصته ونفيت انه عنده كالسيفيكيشن، لا ده انا كمان عرفت السيفيريتي بتاعه الميترال ستينوس. كده خلصنا الاديشنال ساوند. عايزين نتكلم على المرمر. المرمر المفروض ان احنا نعلق على كذا حاجه لما نيجي نسمعه او نيجي نتكلم عليه. عن التايم بتاعه، يعني بيتسمع سيستوليك ولا دايستوليك. الكاركتر بتاعه، يعني صوته عالي، صوته، هم سموا كل صوت بحاجه معينه. والسايت، يعني لما تيجي تسمع تسمع فين. والبروباجيشن، يعني هل بيسمع في حته تانية ولا لا. وبيزيد بايه، يعني ايه الحاجات اللي البيشنت لو عملها الصوت ده يزيد او اسمعه بشكل افضل. اول حاجه خلينا نقول التايمينج، سيستوليك ولا دايستوليك. طبعا يعني حوار انك نحاول نحفظ كل صوت ده بيحصل ايه وكده رخم. فكنت شفت سكيما قبل كده كان بيقول ان احنا هنحفظ ده، يعني اي اس اس اللي هو الاورتيك ستينوزس بيبقى سيستوليك ساوند، تمام. وبعدين نبدا نغير في الحروف. يعني مثلا لو قلنا مايترال ستينوزس انا كده غيرت كام حرف؟ المفروض الجمله على بعضها اي اس اس، انا كده غيرت ايه؟ غيرت حرف اللي هو الميترال. اذا هغير حرف كمان اللي هو السيستوليك هخليه دايستوليك. يبقى كده الميترال ستينوزس هو دايستوليك. طيب ناخد مثال تاني، الميترال ريجيرج. لا ده انا كده غيرت حرفين، يبقى هثبت السيستوليك. يبقى هي الفكره ان انت المفروض تغير حرفين من الثلاثه دول، تمام. غير حرفين بس، ما ينفعش غير الثلاثه وما ينفعش غير واحد بس. طب ندي مثال تاني مثلا، وليكن الاورتيك ريجيرج. احنا كده غيرنا كام حرف من الاصلي ده؟ الاصلي اهو الاي اس اس، انا كده غيرت حرف واحد، يبقى غير كمان حرف، بدل ما يبقى سيستوليك يبقى دايستوليك. ناخد مثال بعيد خالص، ترايجاسبيد ريجيرج. ترايكاسبيد ريجيرج انا كده غيرت الحرفين يبقى هثبت السيستوليك. طب ترايكاسبيد ستينوزس انا كده غيرت حرف واحد يبقى هغير حرف كمان فخليه دايستوليك، وهكذا بقى. هو الموضوع يبان الاول صعب بس يعني هو لذيذ الصراحه ان احنا نحفظ اي اس اس ونقعد نغير بقى ايه ونبدل. طيب طبعا هي بالفهم تيجي عادي بس احنا مش وقت فهم، احنا عايزين نحفظ كده ايه، نعرف نعلق يعني. يبقى ده اول حاجه بالنسبه للتايمنج، خلاص عرفنا هنحفظ اي اس اس ونغير ونبدل ونشوف ده سيستوليك ولا دايستوليك. اللي عايز يحفظ يعني يحفظه، بس انا بجيبها بالطريقه دي. طيب تاني حاجه الكاركتر. الكاركتر اللي هو الاصوات المفروض ان هم سموا الاصوات دي باصوات معينه. اول حاجه مثلا انا حافظاها ازاي؟ حافظاها اورتيك ستينوزس، اورتيك ريجيرج، مايترال ستينوزس، مايترال ريجيرج. هم دول مهمين مش مهم الترايكاسبيد يعني. فاول حاجه يعني انا بستفهم كده اورتيك ستينوز، اورتيك ريجيرج، مايترال ستينوز، مايترال ريجيرج. بعدين ابدا ارص بقى الايه الحاجات اللي انا عارفاها. اول حاجه بادئين من الاول خالص، فاحنا عندنا هارش ساوند. هارش ساوند يعني صوت عالي، يبقى اول حاجه هارش ساوند. طيب تاني حاجه دايما بحرف البي يبقى بلوينج. تاني حاجه بلوينج اللي هي حرف البي، سوفت بلوينج، يكتبوا سوفت يعني سوفت بلوينج، تمام. بعدين مايترال ستينوز رامبلينج. رامبلينج يبقى بدات دايما بتلخبط ما بين البي والار، لا هي البي دايما هي ايه رقم اتنين يبقى بلوينج او سوفت بلوينج، ورقم ثلاثة هي الرامبلينج. اخر واحده خالص هي سوفت بنسبه 80% وممكن تبقى هارش بنسبه 20%. ماشي، فاحنا نحفظ النسبه الاكبر يعني اللي هي ايه بتبقى سوفت. يبقى انا بستفهم اورتيك ستينوز، اورتيك ريجيرج، مايترال ستينوزس، مايترال ريجيرج. وبعدين ابدا اقسم، بادئين من فوق خالص هيبقى هارش واخر واحده هيبقى سوفت، يبقى ترتيب كده من الاعلى للاقل. واللي في النص تاني واحد هو بيبقى ده حرف البي يبقى بلوينج، سوفت بلوينج. و تالت واحده هي الايه الرامبلينج، تمام. يبقى احنا كده خلصنا الكاركتر. طب السايت هنسمع فين؟ هنسمع كل واحد في مكانه. الحقيقه موضوع مكانه ده محتاج وقفه شويه. احنا عندنا اناتوميكال سايتس للفالف غير الاماكن اللي احنا بنسمع فيها، تمام. يعني اصلا اماكن الاناتومي غير الاماكن اللي احنا بنسمع فيها. طب تعالى نعرف الاول الاناتومي. في جمله بتتقال كده دايما في الطب، هي بنها اقرب من طنطا. ماشي، اقرب من طنطا. معرفش مين اللي اخترعها الصراحه. فبنها اللي هو البلمونري اقرب اللي هو اورتك من الميترال، وطنطا اللي هي الترايكاسبيد. وبعدين نستف بقى 2 3 4 5. ايه بقى 2 3 4 5 على الليفت ستيرنال بوردر. ليفت ستيرنال بوردر هم مقسمينها كده. ده الاناتوميكال سايت، يعني جنب الاسترنم كده كلهم ايه بقى ليفت. يعني دي حاجه برضو غريبه بالنسبه لي، كلهم ليفت.
يبقى التاني والتالت والرابع والخامس ايه ليفت ستيرنال بوردر. ده الاناتومي، مش ده اللي احنا بنسمع عليه. طب احنا بنسمع فين؟ والله بنسمع مثلا اشهر حاجه معروفه ان الميترال على الايبكس. طب الايبكس ده موجود فين؟ والترايكاسبيد والاورطه معروف ان هو صوتين A1 و A2. طب هما فين اماكنهم؟ ده اللي احنا عايزين نشوفه بقى. احنا عندنا صمامين بيتسمعوا في نفس الاماكن بتاعه الاناتومي بتاعتهم، اللي هو مين؟ اللي هو البلمونري والترايكاسبيد. البلمونري والترايكاسبيد دول طيبين قوي، بيتسمعوا في نفس الاماكن وما لهمش في الدوشه يعني. البلمونري والترايكاسبيد بيتسمعوا في نفس الاماكن، وده لان هو اصلا صمام يعني سوبرفيشال، هو بيتسمع في مكانه عادي مفيش اي مشكله. تمام. طيب المشكله كلها في الاورتيك والميترال. الاورتيك ده كمان مشاكله اكبر لان هو عنده A1 و A2، يعني له مكانين. ال A1 ده اللي هو بنسمع عليه الاستينوزس، وال A2 اللي بنسمع عليه الريجير. طيب عايزين نسمع بقى او نشوف قصدي الاماكن اللي نسمع فيها. اول حاجه الميترال ده كمان بيميزه جدا، بيسموه الايبكس اوف ذا هارت. يبقى الميترال هو الايبكس اوف ذا هارت. بتسمع فين بقى الميترال او الايبكس اوف ذا هارت؟ في الليفت فيفث سبيس. المفروض ان احنا نتخيل الشكل وبعد كده نعرف نقول المناطق يعني. فالمفروض ان ده الاخضر اهو اللي هو الايه الميترال فالف، بيتسمع على الايبكس، يعني دي الايبكس ودي الفيفث. تمام. الليفت فيفث انتركوستال سبيس، ما فين بقى؟ في الميد كلافيكولار لاين، يعني في نص الكلافيكل. تمام. ده الميترال. بعدين بعد الميترال عندنا اللي عامل مشاكل هو مين؟ الاورطه. عندنا مكانين الاورطه، ده الاي 2، بس هم بيحبوش يكتبوا الحاجات بمسمياتها الطبيعيه، بيسموها اسماء تانية. طيب فده اي 2، والاحمر ده هو الاي 1. اي 1 ده اللي بنسمع عليه الاستينوزس، واي 2 ده اللي بنسمع عليه مين؟ الريجير. طيب A1 ده من الشكل كده مكانه فين؟ موجود رايت، ده حاجة الوحيدة الموجودة رايت سكند سبيس، رايت سكند سبيس. والاي 2 موجود في الليفت ثيرد سبيس، تحته اهو تحته، يعني ده السكند سبيس، ده الثيرد سبيس، هو بقى ايه على الليفت؟ ليفت ثيرد سبيس. باقي مين؟ باقي الترايكاسبيد وباقي البلمونري. طيب البلمونري قلنا بيتسمع في مكانه عادي في السكند سبيس، صح؟ يبقى هو سكند ليفت سترنال سبيس. والترايكاسبيد بيتسمع برضو في مكانه عادي، فهنسمعه في اللور اند اوف ذا سترنم، يعني في اخر الاسترنم كده. تمام. في اخر الاسترنم، اخر الزاويه كده بتاعت الاسترنم. عشان كده المفروض بقى لما نجيب السماعه، يعني نيجي بقى في الراوندات او كده او في في العملي، بنسمع كده، بنمشي كده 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 زي حرف الزد. تمام. نمشي من تحت لفوق، بنبدأ الأول بالإيبكس وبعد كده بنطلع بنفس الترتيبات. تمام. كده خلاص احنا اتكلمنا على تاني حاجة اللي هي السايت. يبقى احنا اتكلمنا على التايم، واتكلمنا على الكاركتر، قلنا الأصوات بتاعتهم بيبقى صوتها عامل ازاي، وقلنا السايت كل واحد بنسمعه فين. باقي البروباجيشن يعني بيسمع في حتة ولا لا. في اتنين بس هما اللي بيسمعوا عندنا دايما بنفكر اول حاجه بميترال ستينوز. الميترال ستينوز ده لازق في اي حاجه، ولكن لاول مره بقى الميترال ستينوز ده صوت لوكالايزد جدا مش بيتحرك، صوت لوكالايزد على الايبكس. لكن مين بقى اللي اخوه اللي بيتحرك؟ هو الميترال ريجيج. الميترال ريجيج هو اللي بيسمع في حاجات تانية. والاورتيك ستينوزس، يبقى الاورتيك ستينوزس والميترال ريجيج هما اللي ليهم بروباجيشن يعني. الميترال ريجيج بيبروجيت للاكزيلا والاسترنم والبيز. هو ما فيهوش حرف الاس، فبيحب حاجات بقى الحرف الاس، فيقول لك الاكزيلا، الاسترنم، البيز اوف ذا هارت. تمام. يبقى بيروح الاماكن دي. امال الاورتيك ستينوزس بيطلع فوق للكاروتيد وبينزل تحت للايبكس. حاجه غريبه جدا يعني. هنا اهو فين احنا بنسمع الاول دلوقتي بنقول الاورتيك ستينوزس ده كنا بنسمعه هنا، صح؟ ده الاورتيك ستينوزس، فبيطلع فوق للكاروتيد وينزل تحت للايبكس. يعني حلو يعني، بيسمع في اماكن كتير، يعني تسمع كده بالسماعه تلاقيه مكمل معاك لحد الكاروتيد، وتسمع تحت تلاقيه مكمل معاك لحد الايبكس عادي. طيب ده كان البروباجيشن، بيسمع في حته ولا لا؟ الاثنين بس اللي بيسمعوا الميترال ريجيرج والاورتيك ستينوزس. باقي بقى ان هو بيزيد بايه؟ عندنا اي حاجه ليها علاقه بالميترال بتزيد بالليفت لاترال بوزيشن او بالاكسرسايز. ليفت لاترال بوزيشن انك تجيب العيان على جنبه الشمال، يعني انت بتسمع هنا بالميترال اهو، هتقوم قايل له ايه؟ ينام ناحيه الجهه اللي فيها السماعه، هتلاقي الصوت بيزيد. يبقى ده الميترال. الميترال ايه؟ اي ميترال يعني بيزيد بالليفت لاترال بوزيشن، سواء ميترال ستينوز او ميترال ريجيرج، بيزيد بالليفت لاترال بوزيشن وبالاكسرسايز. طيب اي حاجه ليها علاقه بالاورتيك بتزيد بايه؟ بتزيد بالليننج فورورد اند اكسبيريشن، ان هو يطلع لقدام او انه يخرج النفس اكسبيريشن. عشان احنا بنتلخبط بين انسبيريشن ولا اكسبيريشن، فهي اورطه بدأ بحرف الاي فبتبقى الثانيه حرف الاي اكسبيريشن. تمام. طيب اخر حاجه خالص اللي هو بيقول لك الرايت سايد يعني يقصد الترايكاسبيد والبلمونري، فدول بيزيدوا بالانسبيريشن. تمام. وده اسمه كاربيلو ساين. احنا كده خلصنا الميرمر. المفروض نعلق على ايه؟ التايمنج قلناه، قلنا اللي هي الاي اس اس ونبدل، وقلنا الكاركتر اللي هو الاصوات بتاعته شكلها عامل ازاي، والسايت قلنا الاماكن، الاناتومي بتاع الفالفات، وكمان الاماكن اللي بنسمع فيها ده مختلف عن ده. قلنا اتنين بس هما اللي ثابتين، البلمونري والترايكاسبيد.
وبعدين قلنا بروباجيشن يعني بتسمع في حته تانية ولا لا. اتنين بس اللي بيسمعوا اللي هو الميترال والاورتيك ستينوزس، ميترال ريجيرج واورتيك ستينوزس. وكمان قلنا ايه الحاجات اللي بتزود. لو كان ميترال فهو بيزيد بالليفت لاترال بوزيشن وبيزيد بالاكسرسايز، لكن لو اورتيك هيزيد بالاكسبيريشن وبيزيد بالاكسبيريشن وبالليننج فورورد. تمام. والرايت سايد ترايكاسبيد فالف والبلمونري فالف بيزيدوا بايه؟ بالانسبيريشن. طيب لو عايزين نختم بقى الموضوع كده بمثال، مثلا هنقول ان احنا عندنا ميترال ستينوزس. تمام. ممكن نسمع فيه ايه؟ احنا قلنا من اول خالص، من اول الهارت ساوند، احنا قلنا كله بيقلل كله ما عدا الميترال ستينوزس. مش عارفه احنا قلناها ولا لا، بس احنا قلنا يعني كل الامراض بتقلل كل الاصوات ما عدا الميترال ستينوزس بيزود الاس 1. يبقى اول حاجه معانا اس 1 بيبقى زياده. تمام. طيب بعدين عايزين نعلق مثلا على الاديشنال ساوند. هل معانا اس 3؟ لا معناش اس 3. اس 3 كان بيحصل بس في الريجرجيتيشن. طب معانا اس 4؟ لا كان بيحصل برضو مع البلمونري هايبرتنشن والبلمونري ستينوزس والاورتيك هايبرتنشن والاورتيك ستينوزس. طيب معانا ايجكشن كليك؟ لا مش معانا ايجكشن كليك. ايجكشن كليك كانت بتحصل مع اس 4. طب معانا اوبننج سناب؟ اه ده اهم واحد، ده معانا اوبننج سناب جدا. هو اصلا ميترال يعني اوبننج سناب مثال عليه الوحيد هو الميترال ستينوزس. يبقى معانا اوبننج سناب. كده خلصنا اديشنال ساوند. نبدا نتكلم على المرمر. المرمر بتاع الميترال ستينوز هيبقى عامل ازاي؟ والله اول حاجه التايمنج. احنا عندنا ايه؟ اس اس. انا كده غيرت كام حرف؟ غيرت حرف واحد، يبقى غير حرف كمان، يبقى هيبقى دايستوليك. يبقى اول حاجه هو دايستوليك. دايستوليك ايه؟ دايستوليك ساوند. طيب الكاركتر بتاعه، والله كان عندي اورتيك ستينوزس، اورتيك ريجير. انا مش عارفه الموضوع ده بياخد وقت مع كل الناس يعني ولا، بس هو مع التدريب هيجي. مش عارفه اذا كان حاجه كويسه ولا لا يعني، طريقه مقبوله بالنسبه للناس كلها ولا بالنسبه لي انا بس. اورتيك ستينوز واورتيك ريجير، ميترال ستينوزس وميترال ريجير. فكان عندنا هنا اول حاجه هارش، بعد كده كانت بلوينج، ودي كانت رامبلينج. يبقى انا عندي الصوت هيبقى ايه؟ رامبلينج. طيب انا بسمعه فين؟ بسمعه على الايبكس، المفروض بقى عارفين الايبكس فين؟ في الفيفث انتركوستال سبيس. طيب ايه كمان عايزين نقوله؟ والله كنا طبعا هي ما كانتش مش بتعمل بروباجيشن. ميترال سينوزس الوحيد بيبقى لوكالايزد. تمام. مش بيعمل يعني مش بيروح في حته تانية. طيب بيزيد بايه؟ والله اي ميترال بيزيد بالليفت لاترال بوزيشن وبالاكسرسايز. خلاص احنا كده علقنا على الميترال ستينوز. طيب نعلق على حاجه تانية مثلا زي الاورتيك ستينوز. اورتيك ستينوزس هنعلق على اس 2. صح. وقلنا كله بيقلل كله ما عدا الميترال ستينوزس، يبقى ده بيقلل الاس 2. طب عايزين نتكلم على additional sound aortic stenosis. هل معاها اس 3؟ لا اس 3 بتحصل مع regurgitation. طب هل معاها اس 4؟ اه معاها اس 4. يبقى كان في اس 4 واس 4 احنا قايلين ان هو وقته امتى؟ late diastolic. طيب ايه تاني ممكن بقى؟ لو معاها اس 4 ومعاها تاكيكارديا تبقى اسمها اس 4 جالوب، دي حاجه تانية. طب احنا كده خلصنا الاس 4. قلنا اي حد معاه اس 4 معاه ايه كمان؟ ejection click. مش عارفه ليه بكده كده. ايجكشن كليك. يبقى اي اس 4 مع ايجكشن كليك. يبقى الاورتيك ستينوزس معاه اس 4 ومعاه ايجكشن كليك. طب معاه اوبننج سناب؟ لا اوبننج سناب بتاعت الميتال ستينوزس. باقي نتكلم على الميرمر بتاعه. طيب الميرمر بتاعه اول حاجه التايمنج، اصلا هو ده السكيما اي اس اس، يبقى هو سيستوليك. طيب تاني حاجه بعد التايمنج بنقول ايه؟ السايت. اورتيك ستينوزس بنسمعه على الاي 1 اللي هي كانت في الرسمه فين؟ في الرسمه ده الاي 1. رسمه بهدلت. ده الاي 1. تمام. كنا بنسمع عليه الاورتيك ستينوزس. طيب المفروض بقى نقول ان هو ده second space right second space. ايه تاني؟ احنا فين؟ يبقى احنا قلنا اول حاجه بنسمعه فين؟ طيب رقم 3 ايه الصوت بتاعه؟ والله اورتيك ستينوزس كان اول حاجه يبقى هارش ساوند. طيب هل كان بيسمع في حته؟ اه الاورتيك ستينوزس كان بيسمع، قلنا بيطلع فوق بينزل تحت، بيطلع فوق للكاروتيد وبينزل تحت لفين؟ للايبكس. طيب بعد كده اخر حاجه كان بيزيد بايه؟ اي حاجه في الاورطه بتزيد بالليننج فورورد وبت ايه؟ وبت والاكسبيريشن. يبقى بتزيد بالليننج فورورد والاكسبيريشن. تمام. طيب وقلنا كمان ان هو بيروح للايبكس وبيروح للكاروتيد. بس فان شاء الله الموضوع بسيط، واتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا.